اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فیہا فاکہۃ والنخل ذات الاکمام فیہا فاکہۃ والنخل ذات الاکمام والحب ذو العصف والریحان والحب ذو العصف والریحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان
یبغیان بینہما برزخ لا یبغیان۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں سورہ رحمان کی اگلی 10 آیات پڑھنا سیکھیں گے۔ فی امان اللہ و رسول۔